انا جيت من فيلادلفيا عايش هنا وكنشجع الوداد. انا ان شاء الله دابا الوداد جاو عندنا الميريكان، غيلعبوا مزيان ان شاء الله ومربوحه ان شاء الله، ديما وداد. السلام عليكم، معكم محمد انيسي مشجع الوداد. انا اليوم جيت هنا باش نجي نشوف ناس اخرين اللي كيشجعوا الوداد، حيت انا كنبغي الوداد من قلبي. راه الوداد الا ما كانش في دمك وفي قلبك راه تمشي وداد. الوداد هي راه كلشي لي انا، وان شاء الله الماتش غدا هو السيتي راه فرقه زوينة وداك الشيء كلشي، ولكن حنا حتى حاجة ما صعيبة على الوداد. الوداد واعرين، ديما وداد وعاش الملك. I'm a Moroccan that lives in America here, and I want to thank Wydad Washington for this great opportunity, bringing Wydad here. This is a really great opportunity for Wydad to show themselves. I love Wydad. I've been a fan ever since I was a little kid, and I really like Wydad, right? And I want to give a big thank you to Wydad Washington for organizing this. And it's really nice that this is coming and happening here in America, and I will be attending the matches and stuff. It'll be good. It'll be nice. So can you say this in Arabic for the people that not speaking English? Go ahead. انا بغيت نشكر وداد واشنطن على الفرصة الزوينه، حيت انا من الوداد، انا مشجعهم ملي كنت صغير عايشه الوداد، انا مشجعهم ملي كنت صغير، ورا الوداد الحب ديالي في قلبي، ولا مازال ما كبرتش، ولكن صافي ملي كنت صغير باقي صغير، ولكن الوداد وكنبغيو نشكر وداد واشنطن حيت هما اللي organise هذا الشيء. تبارك الله عليك. انت بغيت تقولي شي حاجة؟ Okay، عرفتوا؟ يلا. انا قلت شي حاجه. يلا قولي شي حاجة. نقول لكم بان وداد انا Hello, how are you guys doing? My name is Abdurrahman Anisi. I reside here in Philadelphia, and I'm a big Wydad supporter. I really love Wydad. It's my favorite team. It's a team with big history, a great, great history, and I just love it a lot. I hope we do a really good, just to show like that we're a very good team and to play well and go out there and just play our hardest, passionate, and play our hardest as we can. So just so you know, so today I want the Wydad to win for tomorrow because Wydad is playing versus Manchester, and I want the Wydad to win because Wydad is my heart and my blood. And ديما وداد، ديما حمراء. الوداد بغيتي تربح، حيت الوداد هي الأكثر حاجة اللي كانت كنبغي ملي كنت صغيرة. ملي كنت ب4 سنين ولا 3 سنين كنت كنبغي الوداد، كنت دابا شحال في عمرك؟ 8 سنين. تبارك الله، باقا كتبغي الوداد، طيب. يمكن لك تقولي شي حاجة بالانجليزية؟ So I like Wydad Washington. I'm so thankful for winning. I'm so thankful for you, and I want to be, and I'm a fan for you since I was 3 years old, 4 years old, and now I'm 8 years old, and I'm still a fan of you. And I hope you win. Thank you, thank you. السلام عليكم. من ناحية هذه المشاركة تاع الوداد، فهي كتبقى مشاركة يعني كبيرة بزاف بالنسبة لنا حنا كجاليه كنسكنوا هنا في فيلادلفيا. يعني انا ما عمري كنت كنتخيل بان واحد النهار غتجي عندي الوداد حتى لهنا، وانا فرحان بزاف بزاف، وكنتمنى من الله ان ماشي ان ضروري انك تربح السيتي، ولكن على الاقل تكون واحد المشاركة يعني مميزه، كما المنتخب الوطني المغربي في 2022 شرف الكره المغربية مثلا. زعما ما تنقولش بان ربما علاش لا انهم يتاهلوا الدور الثاني، انا ما تنقولش زعما يمشيو ال demi-finale، ولكن على الاقل تكون مشاركة مميزة ويعرقوا ال tenue ويعني يبينوا بان راه الوداد فريق كبير وحنا ما تنخافوا حتى شي واحد، وغادي ندخلوا غادي نلعبوا بالامكانيات اللي عندنا. جاب الله تيسير هذاك الشيء اللي بغينا، ما جابش الله تيسير حنا غنبقاو ديما وداديين. السلام عليكم، معكم محمد انيسي مشجع الوداد. انا اليوم جيت هنا باش نجي نشوف ناس اخرين اللي كيشجعوا الوداد، حيت انا كنبغي الوداد من قلبي. راه الوداد الا ما كانش في دمك وفي قلبك راه تمشي وداد. الوداد هي راه كلشي لي انا، وان شاء الله الماتش غدا هو السيتي راه فرقه زوينة وداك الشيء كلشي، ولكن حنا حتى حاجة ما صعيبة على الوداد. الوداد واعرين، ديما وداد وعاش الملك. I'm a Moroccan that lives in America here, and I want to thank Wydad Washington for this great opportunity. bringing Wydad here. This is a really great opportunity for Wydad to show themselves. I love Wydad. I've been a fan ever since I was a little kid. And I really like Wydad, right? And I want to give a big thank you to Wydad Washington for organizing this. And it's really nice that this is coming and happening here in America. And I will be attending the matches and stuff. It'll be good. It'll be nice. So can you say this in Arabic for the people that not speaking English? Go ahead. انا بغيت نشكر وداد واشنطن على الفرصه الزوينه، حيت انا من الوداد، انا مشجعهم ملي كنت صغير عايشه الوداد، انا مشجعهم ملي كنت صغير، وانا الوداد حب ديالي في قلبي، ولا مازال ما كبرتش، ولكن باقي كنت صغير، باقي صغير، ولكن الوداد وكنبغيو نشكروا وداد واشنطن حيت هما اللي organise هذا الشيء. تبارك الله عليك. انت بغيت تقولي شي حاجه؟ Okay، عرفتوا، يلا. انا قلت شي حاجه. يلا قولي شي حاجه. نقول لكم بأن وداد انا Hello, how are you guys doing? My name is Abdurrahman Anisi. I reside here in Philadelphia, and I'm a big Wydad supporter. I really love Wydad. It's my favorite team. It's a team with big history, a great, great history, and I just love it a lot. I hope we do a really good, just to show like that we're a very good team and to play well and go out there and just play our hardest, passionate, and play our hardest as we can. So, just so you know, so today I want the Wydad to win for tomorrow because Wydad is playing versus Manchester, and I want the Wydad to win because Wydad is my heart and my blood. And ديما وداد، ديما حمراء. الوداد بغيتي تنفرح، الوداد هي الأكثر حاجة اللي كانت ملي كنت صغيرة، ملي كنت ب4 سنين ولا 3 سنين كنت كنبغي الوداد، كنت دابا شحال في عمرك؟ 8 سنين. تبارك الله، باقا كتبغي الوداد، طيب. يمكن لك تقولي شي حاجه بالانجليزيه؟ So I like Wydad Washington. I'm so thankful for winning. I'm so thankful for you, and I want to be, and I'm a fan for you since I was 3 years old and 4 years old, and now I'm 8 years old, and I'm still a fan of you, and I hope you win. Thank you, thank you. السلام عليكم. من ناحيه هذه المشاركه تاع الوداد، فهي كتبقى مشاركه يعني كبيره بزاف بالنسبه لنا حنا كجاليه كنسكنوا هنا في فيلادلفيا. يعني انا ما عمري كنت كنتخيل بان واحد النهار غتجي عندي الوداد حتى لهنا، وانا فرحان بزاف بزاف، وكنتمنى من الله ان ماشي ان ضروري انك تربح السيتي، ولكن على الاقل تكون واحد المشاركه يعني مميزه، كما المنتخب الوطني المغربي في 2022 شرف الكره المغربيه. مثلا زعما ما تنقولش بان ربما علاش لا انهم يتاهلوا الدور الثاني، انا ما تنقولش زعما نمشيو demi-finale، ولكن على الاقل تكون مشاركه مميزه ويعرقوا ال tenue ويعني يبينوا بان راه الوداد فريق كبير وحنا ما تنخافوا حتى شي واحد، وغادي ندخلوا غادي نلعبوا بالامكانيات اللي عندنا. جاب الله تيسير، هذاك الشيء اللي بغينا، ما جابش الله تيسير، حنا غنبقاو ديما وداديين.